أهلا بيكم في فيديو جديد. الغريب إنك بتلاقي الطيب مش بس بيدفع تمن طيبته في علاقته الغير متوازنة، لأ كمان بيدفع في صحته، بيكافح مع القلق والاكتئاب أو حتى إحساس الوحدة النفسية. في الحلقة دي هنفكر مع بعض إيه اللي بيخلي الطيبة تتحول من نعمة لمرض نفسي، وإزاي ممكن نفضل طيبين من غير ما نكون الضحية دايما. الناس فاكرة ان الطيبة معناها ان تكون ساذج او ضعيف، لكن الحقيقة ان الطيبة اصلها قوة من النوع اللي بتستهلك صاحبها حتى لو ما كانش حاطط حدود. الشخص الطيب دايما عنده حساسية عالية جدا تجاه مشاعر غيره، بيقدر يقرأ الوجوه، بيلاحظ نبرات الصوت، بيحس بالوجع حتى لو الشخص اللي قدامه ما قالوش انه تعبان. هو حاسس ان دي مسؤولية تجاه كل اللي حواليه. المشكلة هنا ان الدماغ مش بتعرف تفرق بين مسؤوليتك الحقيقية وبين مسؤولية غيرك. هتلاقي نفسك طول الوقت عايش في دور المسعف العاطفي، هتلاقي نفسك بتتعامل مع مشاكل كل الناس وكأنها مشاكلك الشخصية، ودي اسمها في علم النفس الارتباط العاطفي الزائد. الموضوع أشبه إن عندك رصيد طاقة نفسي، كل مرة بتساعد حد أو تواسي حد أو تتحمل فوق طاقتك، انت كده بتسحب من رصيد طاقتك. المشكلة إنك مش عارف إزاي تشحن الرصيد ده، لأنك غالبا ما بتديش لنفسك نفس القدر من الرعاية اللي بتعطيه للناس. وهنا بتبدأ الدايرة المرهقة، كل ما تساعد أكتر الناس تتعود أكتر فتطلب منك أكتر، ولما تطلب منك أكتر بتحس إنك لازم تلبي احتياجاتهم علشان ما تحسش بالذنب أو تأنيب الضمير أو حتى الخيانة. في الآخر أنت اللي بتدفع الثمن بإرهاق جسدي مش بس بيأثر على نومك، لأ كمان بضغط نفسي ممكن يتطور لألم نفسي أو اكتئاب. المرعب إن الشخص الطيب نادرا إنك تلاقيه بيشتكي، لأنه عارف إن شكواه هتقلل من قيمة اللي هو بيعمله وهتزعل الناس اللي حواليه. وده بيخلي العلاج النفسي أحيانا هو المكان الوحيد اللي بيحس فيه بالأمان، إنه من حقه يتكلم من غير ما حد يلومه أو يتهمه إنه بيشتكي من طيبته الزايدة. التعاطف شيء جميل جدا، لكن لو زاد عن حده بيكون زي شنطة مليانة حجارة تقيلة بتشيلها على ظهرك طول الوقت. الشخص الطيب مش بس بيسمع مشاكل الناس، هو كمان بيعيشها جواه. لو صاحبه مثلا عنده مشكلة في الشغل بيحس بألمه وكأنه هو اللي في المشكلة. لو واحدة بتمر بأزمة عاطفية مثلا بيحس إن هو اللي في الموقف. علم النفس بيطلق على الحالة دي بيسك ستريس، وده معناه إن التعاطف بيتحول لألم طبيعي جواك بسبب إحساسك العميق بمعاناة الآخرين. والموضوع حتى مش بيقف هنا وبس، لا ده كمان إن العقل الباطن أحيانا بيخلط بين مشاكلنا ومشاكل غيرنا، فبيتعامل معاها وبياخدها كأنها درجة الطوارئ، فبيتعامل معاها بنفس درجة الطوارئ. المشكلة هنا إن الجسم بيتفاعل بيها مع الخطر الجسدي، هرمون التوتر بيفضل عالي، ضربات القلب بتكون سريعة، النوم بيتأثر، بتلاقي جسمك في حالة يقظة مستمرة. مع الوقت ده بيستنزف طاقتك النفسية والجسدية، إنك بتلاقي نفسك منهك من غير أي سبب واضح. المؤلم كمان إن اللحظة دي ممكن تبدأ تلوم نفسك، ليه بتتعب بسرعة؟ ليه مش قادر تتحمل زي زمان؟ لكن الحقيقة إنك مش ضعيف، الحقيقة إنك شايل أحمال مش بس بتاعتك. التدريب النفسي هنا بيكون تدريب على تفريغ الشحنات دي، بيدربك إزاي تفرق ما بين مشاعرك ومشاعر غيرك، وتتعلم التعاطف من غير ما تتحول لأسفنجة بتمتص كل الضغط والحزن اللي حواليك.
الشخص الطيب دايما بيدخل في العلاقات وهو ناوي يدي أكتر من ما ياخد، وهو ناوي يدي أكتر من اللي بياخده، وده في البداية بيبان حاجة حلوة جدا. المشكلة إن مش كل الناس بتعرف تقدر ده. في ناس بتشوف إن ده فرصة فبتستغل الوضع ده. هتلاقي دايما في دور المصلح في الشغل، في العيلة بيحصل خناقات على مستوى الصداقات. هو الشخص الطيب ده هو اللي بيبادر، هو اللي بيسأل، وللأسف محدش بيردله نفس الاهتمام. العلاقات الصحية فيها تبادل، مش شرط يكون متساوي بنسبة 100% طول الوقت. لازم يكون فيها إحساس إن كل طرف بيدعم التاني. الشخص الطيب اللي ما بيعرفش يقول لأ بيتحول مع الوقت لشخص منقذ، يروح لأي حد محتاجه حتى لو هو نفسه محتاج مساعدة. ما بيبصش لنفسه من منظور نفسي، ده بيخلق حاجة اسمها المساعدات السامة، وهو انك تلاقي نفسك بتدي وبتدي لحد ما تلاقي نفسك فاضي من جواك وتبدأ تحس بالاستياء او الغضب. المرعب انك بتلاقي العلاقات بتستنزفك بدل ما بيدعمك بيستنزفك. المشكلة ان الشخص الطيب فاكر ان دي العلاقات الطبيعية، لانه فاكر نفسه مرتبط بكم المساعدات اللي بيقدمها للناس، وده بيخليه في كل ده دايرة مكررة من العلاقات اللي بتستنزفه وبتستهلكه لحد ما يلاقي نفسه قدام المعالج النفسي، وهو طبعا مش فاهم ازاي وصل للمرحلة دي. كتير من الناس الطيبين بيتربوا ان التغيير عند الغضب او الرفض حاجة غلط. المشكلة انك كتير وانت صغير بتسمع جمل زي دي: الكلام ده مش حلو في حقك، ما تخليش حد يبصلك البصة دي، خليك مؤدب واسكت، طالما انت كبير يبقى انت لازم تستحمل. المشكلة ان التربية دي بتزرع جواك ان اي اعتراض او حتى كلمة لا معناها انك شخص اناني وقليل الذوق، فتبدأ تكتم مشاعرك السلبية وتدفن الإحباط ده جواك علشان تحافظ على صورتك قدام الناس كشخص كويس. لكن الكبت للأسف له تمن. علم النفس بيقول المشاعر اللي ما بتعبرش عنها ما بتموتش، هي بتتحول لضغط داخلي بيفضل يتراكم. تلاقي نفسك فجأة منفجر من موقف صغير ما يستاهلش، أو إنك حاسس بقلق دايما من غير أي سبب واضح، أو تدخل في حالة الخضر العاطفي. يعني إيه؟ إن ما عادش عندك قدرة إنك تتعاطف أو تتفاعل مع حد. الشخص الطيب بيخاف جدا من فكرة رفض الآخرين. ليه؟ بيوافق على طلبات فوق طاقته، يضحك حتى وهو متضايق، ويتصرف إنه تمام جدا وهو جواه منهار. فبيجي للعلاج النفسي كمساحة آمنة ما كانش يقدر يقول فيها أنا تعبان أو ليا حق. وهنا بيبدأ يتعلم إن كلمة لأ مش قلة أدب، وإن التعبير عن المشاعر مش ضعف لكنه خطوة، الخطوة الأولى للحفاظ على صحتك النفسية. العلاج النفسي مش هدفه إنه يغيرك، لكن هدفه إنه يرجعك لنفسك والقيمك. بالنسبة للشخص الطيب، الجلسة مع المعالج النفسي بتكون إنها أول مرة يقدر يتكلم من غير ما حد يطلب منه حاجة في المقابل، أول مرة يحس إن في حد بيسمعه علشان يفهمه مش علشان يرد عليه أو يستفيد منه. العلاج إنك تحط حدود، مش معناها إنك بقيت أناني إنك تقول لأ من غير ما تشرح أو تبرر، إنك تهتم بنفسك قبل ما تحاول تنقذ اللي حواليك. المعالج هنا بيكون المراية اللي بتعكس لك إن قيمتك مش بس في قيمة العطاء اللي بتديه، إنك في كونك إنسان كامل حتى لو ما كنتش متاح لحد طول الوقت. وده بيخلي العلاج النفسي أشبه بإعادة شحن للبطارية دي، تخرج منه وانت قادر تكمل، انك تقدر تكمل طيبة في مواجهة الناس. الطيبة هنا صحية متوازنة، طيبة مش بتستنزفك لكن بتقويك. وفي اللحظة دي
بتكتشف إنك ما كنتش محتاج تغير قلبك أو صفاتك الطيبة، ولكن أنت كنت محتاج إنك تحافظ على ده علشان تعرف تدي أكتر. في النهاية لازم نفهم إن الطيبة مش تهمة ولا حاجة عيب ولا ضعف ولا عيب في شخصيتنا محتاجين إن احنا نتخلص منه. الطيبة لو ما كانش معاها وعي وحدود هتتحول من هدية ربنا وهبها لك لعيب انت شايله لوحدك. اللي بيفصل إن الشخص الطيب اتربى إنه يدي أكتر ويتحمل أكتر ويكتم أكتر لحد ما يكتشف إنه أكتر حد محتاج المساعدة هو نفسه. مش عيب، دي شجاعة إنك تعترف إنك محتاج مساعدة. الشجاعة الحقيقية مش إنك تتحمل على طول، الشجاعة الحقيقية إنك تقول أنا محتاجة أرتاح، محتاجة أتعالج. لو أنت من الناس اللي بتسمع مشاكل الآخرين وبتتأثر، اعرف إن الحفاظ على نفسك ضرورة، وإن لو وقعت مش هتقدر تساعد حد ولا حتى نفسك. يمكن إن العلاج النفسي مش هيغير العالم حواليك، لكن هيغير اهتمامك بنفسك، ترضى عن نفسك أكتر، وساعتها هتكتشف إنك لسه طيب، بس طيبة ذكية، طيبة متوازنة، طيبة بتخليك تعيش مش بس إنك تدي. دلوقتي قولي في التعليقات، هل انت من النوع اللي بيشيل فوق طاقته علشان يرضي الناس؟ وهل جه وقت انك قلت محتاج اقف او اقول كفاية؟ كنت معاكم إيمان محمد من النجاح قرار. أشوفكم على خير إن شاء الله الحلقة اللي جاية. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.